السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني أحبائي متتبعي قناة فتي حسان، ليلة سعيدة لكل الأخوات والإخوان. كيف راكم الخوت؟ هانيين بخير؟ صحيحة الأحوال؟ العائلات ديالكم كلشي مزيان؟ ولله الحمد، نحمده ونشكره على كل حال. كيف جاتكم اخوتي 12 و 16؟ بديك 12 و 16 كيفاش جات اخوتي؟ واش داكشي كان مزيان ولا لا؟ بونيس 3 راه دار 210 دراهم، ديزوردر ديال التيرسي دار 1500 درهم، لوردر ديال التيرسي دار بريسك 13000 درهم، قل شي 200 درهم ولا قل شي 150 درهم، يعني ديك 16 و 12 تجبدو حتى لاخر لحظة، ما كانوش في التحليل وتشونجاو بار اوتر نيميرو اللي كانوا كما قلنا لكم ديريكتومون في الفيديو. راه كان هنا الرقم الفلاني بدلناه ب16، وكان هنا الرقم الفلاني بدلناه ب6. الدوز خلاص لا بواط نوار عطاتكم 9، جا تروازيام. لا ديرنيير مينوت كذلك عطاتكم 9. سوبليمون عطاكم 12، 13 ما جاش، 2 جا 6 كان شوفال اكومبانيون جا 6. دونك على العموم كانت امور مزيانه. ليكيب ديالنا اليوم ما لعباتش، بغاو يرتاحوا قالك اليوم اغلبيه ديال الاخوان، الا واحد جوج الاخوان ما خديناش الراي ديالهم، ما حسبناهم بحال خوتهم نيت. دونك الا ما غيلعبوش هادو حتى هادوك، ما لانهم حتى لاخر لحظه ما قالوا لنا لا غيلعبوا ولا لا، حنا ما صيفطناش ليهم حتى هما بحالهم بحال خوتهم. كنعتذروا لي نكونوا غلطنا ولا شي حاجه، الاخوان ديالنا بجوج. لا السي دريس ولا السي عبد اللطيف. دونك اوني ساتيسفي من الريزولطا ديال اليوم بالنسبه للناس المشاهدين والمتتبعين ديال القناه. ايوا وهذا الشيء اللي عطا الله، اللي كنطلبوا منكم هو انكم الله يجازيكم بخير الدعم ديالكم بلي لايك، هذا كرم منكم وليس امر من عبد ربه. كنشكر كاع الاخوات والاخوان اللي كيدعموا القناه ويشجعوها، خوتي المغاربه داخل وخارج ارض الوطن، وكذلك تولي باريور دي موند كي نوز انكوراج. غادي ندوزو خوتي خواتاتي التحليل ديال الكورسه ديالنا ديال غدا ان شاء الله وبحوله. هاد الكورسه اللي غادي تكون ان شاء الله كينتي دي 8/7/2020 اللي غادي تكون في اونغن رينيون 1 كورس 8 اطلي 2150 تيران دو الصابل، ديبار اوتوستار، كورد اغوش 16 بارطون، ديبار بالليل يعني مع 7:15 عشية. هاد الكورسة اللي غادا تكون ديفيسيل افيك ان انديس 7، وفعلا ديفيسيل حتى على حسابنا حنا. علاش؟ لان تقريبا كاين واحد 13 العود ولا 14 العود كامله
عندها البوسيبيليتي باش تكون في لاريفي. كما قلت لكم كاين 13 ولا 14 عود كامله عندها البوسيبيليتي باش تكون في لاريفي، وهنا فين الكورسه كتصعب شي شويه، خصوصا الا مشيتي درتي شي باز عاوتاني تكون عندك فيها لا كونفيونس ويمشي واحد منهم يهز رجيلاتو. مي سي لاطلي هو هذا، لان يعني كتوقع شي مسائل اللي كتكون خارجه على الاراده ديالك، ما غاديش تقدر انت تحكم فيها او تسيطر عليها ولا. دونك خوتي خواتاتي غادي نمشيو للتحليل ديالنا. غادي نبداو بالرقم 1. هاد لو نيميرو هونغر عنده 8 ديال السنوات، هونغر دو 8 طون، طري ريغولي يعني معقول مزيان، كيكون مخير دي فيري دي بوستيريور بحال غدا ان شاء الله. دار 2/2 فهاد باركور هذا، يعني دار 2 الكورسات جابهم بجوج. يوم بريس جا اون بروميير ليني وراكب عليه لو بيلوت طالون لي هو نيفار. دونك وعنده ان بون كرونو دير فهاد الباركور هذا ان 13/3، سيتادير يقدر ياميليوري مع جا في لا بروميير لين كي سي. دونك اوتوماتيكمون غادي نحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، كنتمناو انه يكون دون لي 3. عفوا. غادي ننتقلوا ان شاء الله الان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 2 رقم 2. هادي نانا فيميلا عندها 7 سنوات، طري ريغوليير معقوله مزيان، بيان دافيري دي كات. درت هاد الباركور مره واحده ما درت فيه والو، سيتادير 0 سير 1 سير سو باركور. كانت هادي في 2016. كيدير هاد العوده هادي كدير يعني لي لونغ ديستانس، كتبرع فيهم، مي عندها دي ريفيرونس في لي كورت ديستانس. وجات اون بروميير لين، راه il peut créer une belle surprise à l'arrivée surtout الى بقات ساج. دونك اوتوماتيكمون غادي نحتفظوا بها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا ان شاء الله الرقم 3 نوتر كونكيرون لو نيميرو 3. حتى هي نانا مي ولات مهمه، هادي كبرات شويه، عندها 10 سنوات، ريغوليير دون لونسومبل يعني معقوله على العموم، كتكون مزيانه دي فيري دي كات. ديبيت دون سو تيران، اول مره غدير هاد التيران هذا، مي لا ديستانس ما عندهاش معاها مشكل. عندها نيميرو زوين من مور لي زير ديال لا فواتير اللي هو نيميرو 3. هاد لو 3 هذا الى تادابطات مع البروفيل ديال اونغن ديال هاد لابيست هادي، كونوا على يقين انها غادا دير شي زبله. دونك غادي نحطوها في لا بون كومبينيزون، ونتمناو انها تكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي بوركوا با. غادي ننتقلوا ان شاء الله النوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هذا هونغر عنده 8 سنوات، لو 4 هونغر دو 8 طون. لا ميوزيك ديالو كما كنقولوا بحال السنان ديال المنشار، طالعه هابطه. 2/2 في هذا الباركور هذا، مي في 2016. طري بيان ديفيري دي كات. لونترينور ديال هاد النيميرو 4 استعن بان بيلوت
يعني بان بون بيلوت باش يديه. خصوصا وجا في لا بروميير لين. اتونسيون هاد الكارت هذا تا هو يبو كريي اون سوربريز، سورتو الا تفاهم معاه لو بيلوت اللي استعن به لونطرينور ديالو. دونك غادي ننتقلو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6. هذا هونغر لو نيميرو 6. هونغر عنده 7 ديال السنوات. هونغر دو 7 ريغوليي مي نص نص، يعني با تو تافي. مرة كيكعى كيديسكاليفيي. كيكون مزيان ديفيري دي كات. جا اون بروميير لين، راكب عليه بورجوا، عنده ان بون نيميرو ديريير لا فواتير. دونك هاد لو 6 هذا سيل ريست ساج، اتونسيون الو، الا بقى ساج راه غيكون في لا كومبينيزون غانيونت سون اوكان دوت، يعني بدون اي شك. الا بقى ساج غيكون في لاريفي. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غننتقلو ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هذا الرقم 7 هونغر عنده 8 سنوات. حتى هو ريغولي نص نص، مي ديفيري دي بوستيريور كيكون مزيان. 2/2 سور سو باركور في 2019. جا على ليميت دو ركيل، يعني عنده الرقم 7 من مور الطونوبيل منو اللويت للخلا. راكب عليه طومه. الا طومه نتعامل مع هاد لو نيميرو هذا وبلاصه هاد العود بارمي لي شوفو دو تيت، يعني في الوهله الاولى ديال الديبار راه غيكون والله اعلم في لو تيرسي. دونك غنحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. عندنا ان شوفال اللي هو لو نيميرو 10. غادي نلخصو لكم في 2 كلمات. هاد لو 10 هذا غنلخصو لكم في 2 كلمات، وكيبقى الاختيار ديالكم. هاد 2 كلمات اللي غنقول لكم على هاد لو 10 هي تو او غيان. هادشي اللي كاين على هاد لو 10 هذا باش غنلخصو لكم، باش بلا ما نطول عليكم داير فعل ترك. غنلخصو لكم في 2 كلمات، تو او غيان، اما كلشي اما حتى وزه. ورغم ذلك غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا ونترجاو. غننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 15، الرقم 15. هذا هونغر عنده 8 طون. هونغر عنده 8 سنين. ريغوليي، عنده افيك اون ميوزيك ادون دو سي، مكيديسكاليفيش. هذا قليل، ولكن لا ميوزيك ديالو ما هياش مرة برومي، مرة سيزيام، مرة نافيام، مرة ساتيام، مرة كاتريام، مرة سانكيام، سيتادير عنده السكوس. ولكن في هذا الباركور دار فيه 2/2، دارو 2 د المرات جابهم بجوج. هاد العود هذا راه ميم اون دوزيام ليني. اتونسيون يقدر يخلق شي مفاجأة. هادشي علاش قلت لكم انا الكورسة راه ماشي بالنسبة للمحللين قالوا انها ديفيسيل، انا كنقول الي طري ديفيسيل. علاش؟ لان كاين، قلت لكم كاين 13 ولا 14 العود كامله عندها الحظوظ، واللي فرط خبر في راس المغاربه خوتي. كملوا من عندكم. دونك الى هنا نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا. ممكن انكم تلقاو عاوتاني شي عود في لا سيليكسيون ما هضرناش عليه،
بحال لو سايز و لو دوز ديال البارح. هما 3 مكناش هضرنا عليهم دخلناهم، وقيلا جو بونس حتى السيس كان معاهم، وقلت لكم نتمناو انهم يجيو ب3 اولا 2 اولا على الاقل يجي واحد منهم. صدقوا جاونا 2 منهم، سي طري بيان. دونك خوتي خواتاتي غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديال القناه. وبالنسبه لابوط نوار لا ديرنيير مينيت هو ما يتبعوها غدا ان شاء الله قبل الكورسه، لان النهار طويل والكورسه غتمشي حتى ل7:15. ربما يوقع ما يوقع، ولا شي مستجدات ولا شي نون بارطون ولا دونك حتى ديك الساعه ونديروا لكم ان بتي فيديو فيه لابوط نوار وفيه لا ديرنيير مينيت وما يتبعوها. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لي وي نيميرو. دونك لي وي نيميرو du quintet du 8/7/2020 de la chaîne Fatiha Saint-Turf 100 3 6 7 1 عفوا 2 4 10 et 13. 13 ما هضرناش لكم عليه، ها هو في لا سيليكسيون. نتمنى انه يكون دون لي 5. دونك اعيد 3 6 7 1 2 4 10 et 13. دونك الارقام الثمانيه الخاصه بالكينتي ديال 8/7/2020 لقناه فاتحه سانتيرف هم 3 6 7 1 2 4 10 13. أعيد 3 6 7 1 2 4 10 13. اليوم عفوا الحمد لله. اليوم عطيناكم واحد النويطة، قلنا لكم اودي راه ممكن غادي يكون النوت سايدر اون تيت وغيكون ب10 11 الفوق، وفعلا كان لو سايز اون تيت. انا بحال هاد النويطات هادو قليل اللي غادي يجبدهم لكم وقليل اللي غيقولهم لكم، واغلبيه الاحيان والناس اللي متبعين معنا القناه اغلبيه الاحيان كاين شي مسائل كنقولوها وكتجي لاصقه. حتى غدا ان شاء الله ردوا البال من هاد الكورسه هادي، راه سي فور بوسيبل تقلب في اي لحظه ويكونوا فيها شي 2 تواكر كوحل. اتونسيون. دونك خوتي خواتاتي نعاود لكم 8 الارقام 3 6 7 1 2 4 10 و 13. بالنسبه لي سوربريز عندنا 2 شوفو، عندنا ال5 وعندنا ال11. الارقام المفاجاه ديال القناه كاين ال5 وكاينه ال11 5 11. بالنسبه لابوط نوار كما قلت لكم ولا ما يتبعوها غدا ان شاء الله تشوفوها في فيديو الى بقينا على قيد الحياه ان شاء الله. دونك خوتي خواتاتي بقيت كنسالكم حاجه وحده وهي لي لايك والدعوات ديالكم، واللي حشمنا معكم نطلب انني نكون خفيف الظل على قلوبكم. وتبارك الله عليكم وليله سعيده والله يجيبها سمينه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنسوش لي لايك، الله يحفظكم، ولا ديفيزيون القناه، واللي اول مره غيشوف القناه ديالنا يبارك على زر الاشتراك باش يوصلوا منا كل جديد. بالنسبه للاخوان اللي انتريسي بلابونمون يخليو لنا ميساج مع الفيديو ونوريهم كيفاش يديروا يتواصلوا مع القناه. دونك تبارك الله عليكم.
مرة أخرى، والسلام عليكم وإلى اللقاء.